اليوم الخوت غادي نهضروا على ديك البلباله اللي وقعت في هولندا، يعني الجماهير ديال ماكابي تل ابيب ضد الجماهير ديال اياكس. بزاف ديال المعلومات وهاد البلباله اللي وقعات مع الجماهير او بالاحرى مع الجاليه المغربيه اللي عايشين في هولندا. تابعوا الفيديو حتى الاخر باش تفهموا جميع المعلومات في هذا الفيديو هذا. يعني كنتمنى تدعمونا باللايكات باش نستمروا في نشر الفيديوهات يوميا. يلا بينا نبداو الخوض. ليتس جو. واحد المباراة اللي جمعت بين اجاكس امستردام ضد ماكابي تل ابيب. النادي ما كنتش كنعرفو انا من الاول، والله ما كنت كنعرفو. يعني حتى سمعت بان هذا النادي هذا اسرائيلي من الكيان الصهيوني، ولكن كيفاش وصلنا للدوري الاوروبي ما نعرف. يعني هادشي بالنسبة لكرة القدم، يعني الدوري الاوروبي، يعني اسرائيل ما هي دولة، ما هي محسوبة على قارة اسيا، ما هي محسوبة على قارة أوروبية. المهم يعني نجيو نقولوا مثلا غير دخلوهم معاهم. ماشي هذا هو الموضوع. الموضوع ديالنا هو يعني ديك الروينة ولا ديك البلبلة اللي وقعت في أمستردام. كما شفنا واحد التعليق ديال حكيم زياش على ستوري، قال بأن أنا فخور بهادشي اللي داروا الجالية المغربية في امستردام ضد هذا الكيان الصهيوني. باش نعرفوا كيفاش بدات هذا الصراع بين الجماهير والجاليه المغربيه في امستردام، يعني ماشي جات من الجماهير ديال اياكس ولا يعني الجاليه المغربيه اللي عايشه في هولندا، لان تلخوهم بالدق وبداو الجماهير ديال الكيان الصهيوني هارب امستردام. كيفاش بدات روينا هاد البلبله؟ كيفاش بدات يعني من هذا الكيان الصهيوني او من هذا الجماهير هذا النادي اللي سميتو ماكابي تل ابيب. ملي خرجوا يعني بداو كيسبوا في المسلمين، لان هما خسروا ب5-0 في هذه المباراة هذه. بداو كيسبوا في المسلمين، يعني ملي خرجوا هما كيسبوا في المسلمين وهذه كيقولوا هما ابطال. من هنا بدات. وانتوما كتعرفوا بان الهولنديين والمسلمين في هولندا راه كابرين مع بعضهم، بالخصوص الجالية المغربية اللي مقيمة في هولندا. يعني الجالية المغربية اللي مقيمة في هولندا راه واحد النسبة كبيرة تما، وهما الهولنديين والمغاربة راه ما كيفوتوش بعضهم في هولندا لان كابرين مع بعض. عرفوا الجماهير ديال اجاكس امستردام في واحد النسبة كبيرة ديال الجماهير المغربية كيشجعوا اجاكس امستردام. تعرفوا بان اجاكس امستردام يعني خرجت بزاف ديال النجوم المغاربه في العالم، يعني لاعبين كره القدم اللي كيلعبوا مع المنتخب حاليا. بينهم واحد من افضل اللاعبين اللي علق على هادشي اللي طرا في امستردام او في اجاكس امستردام. يعني على المغاربه كيقول فخور بديك الشيء اللي داروا. المهم بزاف ديال النجوم مغاربه لعبوا في هذا النادي هذا ومحبوب عند المغاربه، يعني هذا النادي ديال اجاكس امستردام. بينهم انا يعني كنشجع هاد النادي هذا، كيعجبني نتفرج فيه. الجماهير ديال الكيان الصهيوني جبروا واحد الدرابو او واحد البانديره ديال فلسطين واحد الحيط، مشاو طيحوها. من هنا يعني بدات الحكايه. يعني الجماهير المغربيه او الجاليه المغربيه كانوا في المرصاد، يعني شافوا اللقطه كامله. وهنايا فين هجموا عليهم اللي سلخوهم الدق في امستردام. وماشي المغاربه بوحدهم، غير باش تعرفوا هاد القضيه فيهم حتى الهولنديين. كما قلت لكم بان الهولنديين والمغاربه راه كابرين مع بعضهم في هولندا، يعني بحال الخوت، يعني ما كيفرقوش. يعني نتا ملي كتخلق في شي حومه في هولندا ولا في امستردام، يعني راه سواء هولندي ولا مغربي راه كتبقى ولد الحومه ديالهم. اي حاجه كيعملوها مع بعضياتهم، يعني كتبقى ولد الحومه. ما كتبقاش يعني بان خلقتي في هولندا انك اجنبي. المهم انت خلقتي في واحد البلاد كترجع من تما. هنايا الهولنديين والمغاربه تخلطوا وهجموا على هاد الجماهير ديال مكابي تل ابيب، سلخوهم بالدق. لانه هما اللي بداو يعني العنصريه، هما اللي بداو ملي خرجوا من الملعب بداو كيسبوا في المسلمين وكذا. هنايا فين خرجوا معاهم بالدق باش سلخوهم، وقعت واحد الروينه كبيره. كاين بينهم حاليا الجماهير ديال مكابي تل ابيب راه النص فيهم سلخوهم حتى المخزن بالدق، والنص فيهم اعتقلوهم دابا في امستردام على حساب هادشي اللي داروا في امستردام. لان خلقوا واحد الرعب في امستردام. نتوما كتعرفوا الدراري د هولندا كيفاش عاملين.
فراه كتعرفوهم راه ما كيرضاوش الخوت، يعني كيجيو نيني للمغرب وانتم كتعرفوا التعامل ديالهم، يعني داخلين سوق راسهم ولكن الا جبتيهم راه غير مافيا نخا في هولندا. المهم الخوت هادشي اللي كاين في الفيديو، يعني حبيت انا نوضح هاد الشيء هذا اللي وقع في امستردام وكيفاش بدات هاد القصة هادي وهاد البلبلة اللي وقعت في هولندا. هادشي اللي كاين الخوت. تهلا.